السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في توبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم ما غاديش تقل أهمية على الحصص اللي فايتين ياك، ولكن قبل ما أننا نبداو غادي دوزو هاد البوطون هنايا أولا فين ما انستغرام فيسبوك يوتيوب كتبتي توبوغرافي فاسيل غادي يطلعوا عليك، وديك الساعة اختار في أي بلاصة بغيتي تتواصل معنا غادي تلقانا تما. دونك مرحبا بك معنا في لا فامي توبوغرافي فاسيل. دونك الحصه ديال اليوم قلنا غادي ندويو على ليكيب دي كوردوني. دونك انواع ديال الاحداثيات. مزيان، اول حاجه واول تساؤل خصنا نطرحو هو الاحداثيات. اشنا هما لي كوردوني؟ لي كوردوني اشنا هما؟ ياك اغلب الناس كيرمزوا لهم كورد ياك، ولكن حنايا اول مره نرمز لهم هادشي. الكوردوني هما اش؟ هما واحد الحاجه ياك، اما اونغل واما ديستونس، او لا هما معا كيرمزوا ليا لواحد لا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد لو بوين. فهمتي؟ دونك هما دي زيليمون كي بيرمي ياك، هما دي زيليمون كي بيرمي سي des éléments qui permet de déterminer la position là qui est position exacte d'un point n'importe où de le monde. Donc, انطلاقا من التعريف هذا ممكن نقولوا ان لي كوردوني هما واحد الحاجه او واحد الحاجه كنعبروا عليها كتخلينا نبينوا البلاصه ولا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد لو بوين فين ما كانت في العالم. فهمتي؟ دونك هذا هو التعريف ديال الكوردوني. سي دي زيليمون كي بيرمي، هما واحد الاشياء كيعاونونا باش نديتيرمينيو باش نحددو لا بوزيسيون اكزاكت دان بوين نيمبورط او دو لو موند. فهمتي؟ هادو هما لي كوردوني. يعني فاش كنجي انا كنقول الكوردوني تاع واحد البلاصه هما تا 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 تا، دونك لا بوزيسيون اكزاكت ديال هذيك لو بوين هي ديك تا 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 ياك. ولكن قبل اولا من بعد ما عرفنا شنو هو الديفينيسيون ديال لي كوردوني غادي نشوفوا اشنو هما لي تيب ديال لي كوردوني. غادي نبداو باول واحد فيهم اللي هو كنخدموش ليه بزاف حنا كتوبوغراف، ولكن ضروري واجباري اننا نذكروه اللي هما les coordonnées géographiques. Coordonnées géographiques. هاد لي كوردوني كيفاش كيخدموا؟ اشنو هما لي زيليمون ديالهم؟ كيفاش كنديتيرمينو لا بوزيسيون اكزاكت دان بوين نيمبورط او دو لو موند. هاد لي كوردوني جيوغرافيك باش كيخدموا فقط بلي زونغل. دونك ان لي كوردوني جيوغرافيك كيخدموا بلي زونغل. سطر عليها مزيان. فهمتي؟ كيخدموا بلي زونغل. جوج منهم كيخدموا بلي زونغل ووحده منهم كتخدم بالديستونس. دونك مزيان قلنا لي كوردوني جيوغرافيك. انا فاش كنجي الرسم يجي معد شويه المهم نساعدو هكا مثلا، يجي هذا هكا، يجي هذا هكا، المهم كتجي واحد الكره الارضيه تقريبا بهذا الشكل. المهم قبلو على موجود وصافي. مثلا كنقولو بلي عندي واحد لو بوين هنايا ياك، وهذا مثلا هذا هو السونطر ديال هاد
هذه الدائره هذه اللي بزاف ياك. اشنو كنعرف انا ولا اشنو بغيت نعرف؟ بغيت نعرف اشنو هما لي روبير اللي كتعتمد عليهم لي كوردوني جيوغرافيك باش كيعطوني لا بوزيسيون اكزاكت. كتعتمد على جوج ديال لي روبير. لو بروميير فيهم هو غرينيتش. غرينيتش هو خط طول اللي كتعتمد عليه لي كوردوني جيوغرافيك كريفيرونس. اشنو هو الريفيرونس الثاني؟ هو لي كواتور اولا خط الاستواء ياك. هذا حتى هو كنعتبرو مرجعي، يعني هذا الخط ديال العرض ديال الزيرو هذا راه فيه زيرو وهذا حتى هو راه فيه زيرو. بالنسبه هذا فيه زيرو بالنسبه لخطوط الطول وهذا فيه زيرو بالنسبه لخطوط العرض. مزيان. انا بغيت شوف معايا، انا بغيت هذا لو بوان دابا البلاصه ندير ما ينفجعينش ما عليناش. هاد لو بوان هادي نسميها مثلا لو بوان ا. ركز معايا ركز معايا. هاد لو بوان ا فين جات؟ جات تقريبا فوق هاد خط الطول. انا كنخدم دابا من هنايا خط الطول. انا بغيت هذا الريفيرونس لاني بغيت نخدم خصني نعرف شنو هي سميتو ياك. عيب بلاش دونك ما تزربش. عرفت كتقول دابا اشنو هو سميتو كذا كذا، عيب بلاش. عندي هاد الخط هذا الريفيرونس ديالي وعندي هاد خط الطول بيناتهم واحد لونغ. بيناتهم واحد لونغ هاي ياك. بيناتهم واحد لونغ اللي كي مشيت من هنا لهنا غادي نطيح في هاد ياك. غادي نطيح في هاد هاي هاجي اونغلاج هاجي اونغ. مزيان ياك. ولكن عاوتاني من هنا لهاد البلاصه فين كاينه الفوق كاينه اونغل اخرى. دونك عندي اونغل مثلا مشيت هذا هو الريفيرونس ديالي. شوف فيه مثلا هذا هو الريفيرونس ديالي. انا لو بوين ديالي كاين هنايا كاين الفوق ياك. لكن الا تحركت هكا بغيت نكون في نفس لونغل غير خصني مازال نطلع للفوق. دونك هاد لونغل اوريزونتال عندي راه مزيانه ياك. هي هاد الحمراء يعني عندي هاد لونغل مزيانه. جات تيرمينات ليا البلاصه فين كاينه اوريزونتالمون ياك. مزيان. بغيت نجي هاجي يعني اشنو خص؟ ها هو الريفيرونس ولا عندي ها الريفيرونس التحتاني. علاش بغيت نعتمد؟ باش نشوف لونغل بشحال طالعه للفوق. اللي قلت لو بوين كاين هنايا. دونك لونغل هي اش؟ هي ما بين هاد الريفيرونس وهادي. فهمتي؟ هي هاد الزرقاء هادي ياك. دونك انا باش نجي تيرميني لا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد لو بوين بلي كوردوني جيوغرافيك كيخصوني دو اونغل اللي كيتسمى. شتي اني سولتي كيف كيتسمى؟ هادي كتسمى في لونجيتود ياك. هادي كتسمى لونجيتود. هي اش؟ انت لا قلنا هادشي اللي قلنا هي لونغل. شوف اسمع معايا. هي لونغل فورمي اونتر لو سميتو على خط الطول دوريجين اولا ماشيش اي لو بوين ديالنا ياك. دونك هي هاد لونغل اللي تشكل ليا ما بين خط الطول اولا سميتو المهم خط الطول غرينيتش لوريجين ديالو مع خط طول اخر اللي فيه ديك لو بوين. مزيان. عاوتاني نفس الحاجه بالنسبه لهادي اشنو السميه ديالها؟ هادي اشنو السميه ديالها؟ نرمز لها ياك لاتيتود.
ماشي altitude ماشي altitude latitude شوف هذا هو الرمز ديالها هذا راه رمز هذا اللي كنت عليه دابا دوار احمر الرمز ديالها هادي فيه وهادي ياك هنايا شتي باش انني نحدد هاد لونغلي هادي شتي فين مشيت ليكواتور من ليكواتور وكنطلع حتى كنلقى لو بوين ديالي كتشكل ليا واحد لونغل وهنايا كتشكل ليا واحد لونغل دونك انا بالنسبه لي كوردوني دوريجين راه عرفت كيفاش ممكن نلقى لونجيتود و لاتيتود وكتزاد واحد الحاجه اخرى اللي هي اش صغير كتسمى لينا hauteur ellipsoïdale. La hauteur ellipsoïdale هي اللي كاينه ما بين لا تير والبلاصه فين طلعت لينا هاد لو بوين فهمتي دونك ان لي كوردوني جيوغرافيك كي سميتو كيكون عندهم ثلاثه جوج الحوايج باش كيتيرمينو لينا لو بوين هي لاتيتود وكاينه في اللي هي لونجيتود وكاينه اش اللي هي لا هوتور اللي هي هوتور ellipsoïdale دونك هادو هما ثلاثه ديال الحوايج اللي كيتسموا لنا كوردوني جيوغرافيك ياك كيتسموا لنا كوردوني جيوغرافيك وبهم كنخدموا باش كنجيتيرمينيو واحد لو بوين بلي زونغل شتي ما خدمتش انا على لي ديستونس اونغل تاك هاد الجهه كنعاود نطلع وكتبين ليا لي كوردوني جيوغرافيك ما كنخدموش بهم بزاف ولكن ك حاجه خصك تعرفها فهمتي مزيان حتى لهنايا راه مزيان دونك هادو كيكتبوهم ماشي حاجه المهم قلنا الحاجه الثانيه وهي قلنا الحاجه الثانيه هي لي كوردوني كارتيزيان ياك كوردوني كارتيزيان في الاول جيوغرافيك خدمنا كوردوني جيوغرافيك ياك خدمنا بلي زونغل ياك هاد اونغل هنايا غادي نخدمو بلي ديستونس ياك غادي نخدمو بلي ديستونس شوف معايا هنايا هذا عندي واحد الروبير غنسميه مثلا او اكس يكغيك فوالا هنايا الكوردوني كارتيزيان كيقول لك هما لي ديستونس فواحد ليسباس ياك فاش كنقولوا لي كوردوني كارتيزيان كيتعبر عليهم مثلا لو بوين ا كتكون اكس وكتكون يكغيك ياك كيكونوا على شي اعداد باش كيكونوا بالمتر المتر هو اش اون ديستونس ياك دونك فاش كنلقى اكس فيها مثلا 10 انا نديرو 5 و يكغيك فيها 2 هذا شنو كيعني ليا هنا ان اكس بعيده ب 5 متر مثلا نديرو 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ان اكس بعيده ب 5 متر على لوريجين ديالها ياك دونك فين ما تجيني هنايا ياك ركز معايا و إيكغيك بعيده بجوج
نبدلو على لوريجين ديالها مزيان. اشنو غادي نمشي ندير باش نحدد انا البوان ديال سميتو لومبلاسمون ديال هاد الطاق؟ شي قريب شحال هادشي. دونك هادي هي البوان ا، فهمتي؟ هادي هي البوان ا، يعني ان لي كوردوني كارتيزيان هما دي ديستونس يعني اكس. La valeur de x il y a une distance entre l'origine du repère ou la distance de il y a la distance entre le repère, l'origine du repère ou y تساوي جوج هي la distance entre le repère et جوج. واش اللي كنمشي كندير هنايا كنبقى راجع باراليل ولا كنمشي راجع باراليل وكتعطيني لو بوان ديالي. هادشي كيتقرا في 7 وكيتقرا في 8 وما الى ذلك. المهم ما عليناش. قلنا لي كوردوني كارتيزيان هما كيحتويو على 3 ديال الحوايج. ياك 3 ديال الحوايج. وحنايا ما كنخدموش بهم في لي زون كنخدمو بهم بلي ديستونس. دونك بشحال من مترو شحال كذا وحتى هما فيهم 3 ديال الحوايج اكس و ايكغيك و زد. ياك قلنا x هي la distance entre l'origine du repère وهذيك la distance كانت 5 كانت 6 كانت 7 كانت كيف ما كانت. ياك ونفس الحاجه هنايا بغينا نجيو دابا للزد اسيدي بسيطه كثر من الاولين. الزد اسيدي هي لا hauteur de point ياك par rapport au niveau moyen de la mer. Donc, il y a une distance, مثلا نعتبروا بلي هذا هو النيفو موين دو لا مير. وهاد لو بوان مثلا جات واحد الجبل جات هنايا ياك الزيت ديالها هو هذا فيه مثلا 3 متر باغ اكزومبل. دونك هادي اش تكون une distance. Bien, une distance entre H ou H, entre le point et le niveau moyen de la mer. جينا كيكون واحد الروبير واحد الريفيرونس كنرجعو ليه بحال هنا. غادي نرجع لكم هنايا في اللونجيتود شنو هو الروبير ديالنا؟ هو غرينيتش. في لاتيتود شنو هو الريفيرونس ديالنا؟ هو ليكواتور. X شنو هو الريفيرونس ديالي؟ هو لوريجين. شوف فيها لوريجين دو روبير. اسمح لي واحد الهرب هنايا. اسمح لي هذه 5 ياك. هاي 5 جوج. I'm so sorry. 3 4 5 ياك ما عليناش بلاش هكا. هذا بيجي هاك وهذا بيجي. دونك إلا قلنا 5 في إكس كنمشي لاكس تاع إكس وكندير 5 متر. دونك ها هي لا ديستونس ديالي. كنمشي إيكغيك كنمشي لاكس ديال إيكغيك وكندير 2 متر وكندير لانترسيكسيون بيناتهم ديما باراليل. هذا خدام أنا في إيكغيك ندير باراليل إكس، خدام في إكس درت الديستونس في إكس ندير باراليل إيكغيك وكيتلاقاو ليا هنايا وهذه هي البوان أ ديالي. قلنا هنايا نفس الحاجة. أشنو هو الروبير ديالي؟ الروبير ديالي بالنسبة للزد هو نيفو موين دو لا مير. فهمتي؟ هذا هو اللي كيحدد لي لا ديستونس ما بين البوان ديالي و البلاصة اللي فيها الزيرو. ديما هنايا ماشي هو الزيرو هو الزد ديالي. هذا هو الريفيرونس ديالي. ها هو الريفيرونس ديالي وهذا كل وهذا كل هو الزيرو ديالي. دونك هو الريفيرونس ديالي. نفس الحاجة هنايا. ها غرينيتش هو الزيرو ديالي. دونك هو الريفيرونس ديالي. ليكواتور نفس الحاجه. دونك قلنا ان لي كوردوني كارتيزيان هما اكس و ايكغيك و زد. هاكا اكس ايكغيك زد. دونك هذا ما كنخدمو بهم بزاف. فهمتي؟ دونك فاش انا كنشوف مثلا شي بلون ولا شي كالكول كومبونونس ولا شي حاجه كنشدو كنقرا فيه كنلقى فيه اكس تاتا مثلا. باغ اكزومبل لقيت واحد الطابلو هاكا مثلا هاكا لقيت فيه
بي 1 فيها 530 401 فيها تجي 1 1 9 7 3 وهذا فيه 530 380 1 1 9 40 دونك بي دي. انا فاش غادي ندير هكا شنو غادي نقول باللي راه واحد لو بوينت ديتيرمينات ليا انطلاقا من هاد الجوج ياك لا ديستونس من لوريجين لاكس هي هادي ياك هاد الاكس وهاد الايكغيك من لوريجين لاكس هي 53 هي 530,401 و من سميتو من لوريجين لايكغيك 11973. هاكا كتولي كتشوف انت الاعداد ملي كيكون عندك دي كوردون هادو هما كتخدمو بزاف. كاين اللي فهمتي كيسموهم كوردوني لومبير كوردوني كارتيزيان فهمتي كوردوني ريكتونغولير كاع هادو سميات ديالهم كوردوني لومبير كوردوني ريكتونغولير. علاش؟ حيتاش متشكل ليا انا هنايا ريكتونغل كوردوني لومبير بالنسبه لي انا النوع لومبير اللي كنخدمو به حنايا وكنردو هو الايكغيك بوزيتيف ديالنا ياك. دونك لي كوردوني جيوغرافيك راهم باينين لي كوردوني كارتيزيان ولا لي كوردوني لومبير ولا لي كوردوني ريكتونغولير هما اكس واي زد ياك. حتى لهنايا غادي نكونو سالينا غير جوج بقات لينا وحده اللي هي شامله ليهم بجوج. نحاول نمسح الوسط ديال السبوره ولا نمسح الجهه هادي اللي هي باش تجيت ياك هي باش تجيت وغادي ندير وغادي نكتب 3 coordonnées polaires. Les coordonnées polaires هما مزيج ما بين جيوغرافيك وما بين كوردوني كارتيزيان. عرفتك سولتي ياك قال معايا صافي مازال خدام نضيف عليه. المهم قلنا لي كوردوني بولير هما مزيج ما بين البرانسيب ديال لي كوردوني جيوغرافيك والبرانسيب ديال كوردوني كارتيزيان. كاين اللي بيقول لي كيفاش برانسيب هكذا اش كتقول. البرانسيب ديال لي كوردوني جيوغرافيك مثلا ديال كارتيزيان. شنو البرانسيب ديال هادو؟ هما لي زونغل ياك. شنو البرانسيب ديال هادو؟ هما لي ديستونس. دونك أن لي كوردوني بولير شوف فيها لي كوردوني بولير شوف فيها لي كوردوني بولير هما مزيج يعني يمكن نجيبها فهمتي مزيج ما بين كوردوني جيوغرافيك وكوردوني ريكتونغولير. علاش؟ لأن لي كوردوني بولير هما ليكتور اي ديستانس. كيفاش؟ انا فاش كنمشي كندير واحد الدوفي ديالي خدام بلا كوردوني بلا والو. اشنو كنمشي كندير؟ نكون مثلا كنستاسيوني هنايا هادي اس ياك كنشوف هاد لو بلون شتا هنايا شتا بواحد الديستانس شتا بواحد لونغل الفا ياك واحد ليكتور زيد هنا نشوف هادي شتا بواحد الديستانس شتا بواحد ليكتور زيد عاوتاني واحد هنايا شتا بواحد الديستانس شتا بواحد الليكتور. هادو هما لي كوردوني بولير. دونك لي كوردوني بولير بيهم كنمشيو لي كوردوني كارتيزيان ياك. كالم ما تكلف ما تستعجل ما حتى شي حاجه. شوف معايا هنايا انا عندي واحد الريفيرونس هنايا. شوف عندي واحد الريفيرونس هنايا وغادي عندي اكس واي ديالها غادي عندي اكس واي ديالها ولكن ما دخلتوش
مانيش ندخل انا في الفريق نخدم غير عادي ياك. نجيو انا كنبدا كنهز في لي ليكتور، زدت في لي ليكتور لي ديستونس ديالي وبقيت خدام ياك، بقيت خدام مع راساتي، خدام كنلوفي هادي عطاتني هذا ديستونس، هادي عطاتني هذا ليكتور وبقيت خدام ياك. دونك لي كوردوني بولار قلنا هما ليكتور اي ديستونس، بيهم كنوصلوا لي كوردوني كارتيزيان. ملي كتكون عندي ليكتور و ديستونس كنجبد جيزمون ياك، نجبد الجيزمون، وملي كتكون عندي لا ديستونس والجيزمون كندير تاتاتي تاتا داكشي كنكملو فهمتي. إلا كان اكس ديال الجيزمون داكشي كتعطيني اكس وما الى ذلك كنبدا كنكومبونسي وكنخدم فهمتي. من لاباري كتعطيك داكشي بالخف او لا بروجي تعطيك داكشي بالخف فهمتي. دونك عندنا توتالمون دابا عندنا 3 تيب ديال لي كوردوني ياك. عندنا كوردوني جيوغرافيك اللي هما تيخدموا بلي زونغ اللي هما لونجيتود لاتيتود ولا هوتور إليبسويدال. ها هي لا هوتور إليبسويدال باش تعرفوها، هوتور إليبسويدال. قلنا لي كوردوني كارتيزيان هما اكس يكغيك زد، هو عباره عن دي ديستونس ما بين واحد الروبير، حيت كلهم كيخدموا بدي روبير ياك، من لوريجين ديال المعلم ياك. وحتى بالنسبه للزيد راه هي لا هوتور ما بين نيفو مويان غرامات ياك اللي هو الزيرو، وديك لا هوتور اللي كتكون في سميتو فيها لي بوان. قلنا لي كوردوني بولار هما مزيج ما بين لي زونغ لي ديستونس، هما كنجيبوهم معنا في التيران يعني كلوفي، وبيهم باش كنجبدو لي كوردوني كارتيزيان. دونك حتى لهنايا مازال غادي نتعمق اكثر في هاد المسائل هادو اكثر. دونك غير خليكم معايا ان شاء الله مع جاتكم ديال الخير، ونتمنى لكم ان شاء الله التيسير والتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.